يلوق الكحل الجيلوق والحجم رامش مشقوق دق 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 دق. يبا تخليني بخدي اضوق يا علاوي على نعيمي. يبا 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 بلاو يا بنعته جديدة والسوان قلبي حديده. صدقني ماني زاحف غير الرقم ما اريده ما اريده. هذا باشا بعد علاوي، علاوي العيني. هلا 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 اها. وعلاوي يا النعيمي ومزود لها مضيميه. بلا علاوي يا النعيمي يما زود لي ضيمي. النوم ما عاد اشوفه من وراء النعيميه. عاشوا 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 نتشمر. ول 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 هاي شمر شمر. وعافية يا ولي شمر يا اهل البيت المعمر. بلا والعرب قابل قالوا كبير لا ما يصغر ابد ما يصغر. اي عافية يا ولي شمر يا اهل البيت المعمر. العرب قابل قالوا كبير لا ما يصغر. دق اب يما يما يما. اول شفت بالربعه مشطول الباع الطول ذاك الطول. يما يما يما. شفت بالربعه مشطول الباع الطول ذاك الطول. هلا تسوى العرب عرض وطول حتى امي وجيراني. يما يما يما. البارحة ايش قلت لك علاوي لا تجينا. ابن النعيم مدلل بعقلي درت بينا. امي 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 امي. ايه عافية عافية حمودي عافية. اول طول الليل همتنا حمودي يصحى وثنا. يما يما يما. بلا طول الليل همتنا حمودي يصحى وثنا. يما يما يما. سيوفي احلى ابو واتق سيوفي. محمد اخويا محمد اخوي ابو حيدر ابو العبادة وعراس العبادة. يما كل الليل همتنا بعد عين صعوتنا اصعب. هاي اقول اجبور اجبور تمتم تمتم قصيت راسي عليك تمتم. اجبور احمد احمد بيدو احمد بيدو سعود بعد سعود سعود احمد بيدو. والعيون ماكولات ما شاء الله يا عمري. اخو العريس وعراس محمود سكله محمود سكله محمود الحيالي. الدب تمتم وبعد تمتم. ملك المطبخ يعني ملك المطبخ يعني سعود العيون ملك التمن. سعود سعود الحيالي. وكلكم هم على بالي يا سعود يا الحيالي. وكلكم على بالي يا سعود يا الحيالي. دق الله ويا ولي ما نمت الليل ما غمضت من البارح. قضيها شاي ودخان الفكر عند السارح. اخاف يزعل سيف البدراني هو ما يزعل علاوي. اخاف يزعل علي سيف البدراني. وراح اتعجلت وما جت انهر بقلبي علجت. يما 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 يا وريم الحماده هجت، لا تضرب ترى اسكيب اسكيبه. اول عسيه سيه سيه دربك عن سي. ابو جود العيون علي الحيالي، العيون السادة الحياليين على الراس الغالي، عاشوا ابو جود الغالي. هلا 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 دباشه دباشه دباشه. احلى تحية صاحب التحية سيف سيف ابويا، والعيون ابويا ونعيم العبيده العبادة والعباده ونعمه من العبادة. اول ول ول عسيه سيه سيه دربك للعبيديه ابن العبيد من خليل عيون سيف سيف الغالي، الله حي منور العلم سيف الغالي، هاي من خليل الجبوري. والخليل يا الجبوري لا تضربي همبوري. عافية باشا. ما اعرف اني افترت الدنيا لو دبشه غلط، لو اني غلطان لو، بس انا اعرف نفسي ما غلطان. الدبشه وحدوها ويا راس الدبشه. لا مو من يمي والله العظيم، مو من يمي ابد، مو من يمي. الدبشه وحده الدبشه وحده الدبشه شباب. والعيونك احمد ابو القاز، العيون كير العريس، وعالراس ابو الكير، والعيون ابو الكير. الله حي ابو الكير الغالي، الله حي ابو الكير، ويعني ابو الكير في بيتك اكيد. كيري كيري والمولى ابو مينا ابو سامي والحضور كلها عشو. الله وشفت بالربعة مجطول بعد طولي ذاك الطول، اي علاوي يا النعيمي علاوي يا النعيمي تسوى العرب عرق وطول. وين وين كيري ابو كرار الغالي، والله ساكن دلالي. وين ابو كرار؟ ابو كرار ونعم من ابو كرار اكيد. محمود السالم ابو كرار، محمد نجم اكيد، محمد نجم محمد نجم محمد نجم. وبعد عبد الله ابو عبد الله، عبد الله وابو عبد الله ابو امن الحشد، يعني ابو كرار ابو كرار جهاز الامن الوطني الغوالي فديتكم بعد روحي. جهاز الامن الوطني ابو كرار، لعيون ابو كرار الغالي، انت وابو كرار على الراس. جهاز الامن الوطني الغوالي عافية. سعود هنا يصيب راسي. سعود سعود شلون سلاحك؟ لا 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 البارحة ايش قلت لك؟ العاد تجي علينا امي تضحك مزعوجة. وبعقلي درت بينا. ابو الشرزات وعاشوا الشرزات وعلى الراس. انا حقيت لك هلا عاد تجي علينا. يما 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 بدو امي تضحك مزعوجه وبعقلي درت بينا. عزوز اخو العريس كل الحضور، العريس كيري كيري وعمامي وعمام الحاضرين والغايبين، العمام ولعيونك انت والعريس كيري. احلى تحية الشمر الشمر من شمر الشمر، الله حيشمر يعني السنة عيسى الدولة هاي من عيونك سعود الشمر وبعد مردودة، ولعيونك الغالي سعود العلم شمر وعز شمر الدولة زينة، الدولة العصايب واهلها كل العشائر موجودة، الله حيشمر وعز شمر. طيب هذا الطياوي يعني الأمارة. طيب أنوار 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 فراس الكبابشي كرم الكبابشية الكبابشية لما تحلجون اللحم شو تحطون وياه؟ علاوي الكبابشية يحلجون اللحم يعني ايش راح يحطون وياه؟ مثلا بس فهمونا الحيوان الجايبينه وذابحينه وبس فهمونا عليه. ام علاوي احلى الشمر العين العريس مؤيد ومؤيد بن عبد الله ومني لك والاحياليه والعيون الاحياليه وبعد المبدران والاحياليه هاي من العريس الشيخ حازم الحيالي على الراس. عمامي الغالي انت وعمامك الحاضرين والغايبين على الراس، خوالي وبعد انت وخوالك ولد عمي يعني ولد العم وبس هاي من العريس الكل ضيوفه وكل خطاره والعيون مؤيد العبد الله ومني لك يا صاحب التحية غالي. اوه عسيه سيه سيه فزعه والحياليه يما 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 بلا عسيه سيه سيه فزعه والحياليه الحياليه يما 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 عسيه سيه سيه فزعه والحياليه الحياليه وعز الحياليه. يعني احلى تحية للغوالي دباجه. ول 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 علاوي ما يتحاجى تحية للدباجه علاوي نعيبي. احلى تحية احلى تحية خاصة لعيون العريس العريس احمد الحيالي والحياليه وعز الحياليه قصيه برقم ومهند الفيتر وبعد مهند محمد المرور المرور احلى محمد المرور ايسر ابو حمزة كلك ذوق انت وايسر. ابو بكر الغالي ايمن ابو بكر العيون ابو مصطفى ابو العريس ابو العريس وعمام العريس. هذا هو الشباب السكر كل السكر. تحياتي تحياتي الكل برلماني بالعراق. يا جماعة طلعوا لي راتب رعاية حتى بطل هاي الشغلة. بالله عليكم الكل برلماني بالعراق يسمعني، انتم كنتكم على الراس، طلعوا لي راتب رعاية حتى بطلها، لأن اللي يجيني شايل 1000 دينار ينام 3 ساعات يمي، والجايب 5000 دينار ينام 3 أيام يمي. ايش اسوي اني؟ اللهم ربي يرزقكم البرلمانيين ارحموني. احلى العريس الضلع، اسمع الغالي حزام ظهري مصطفى كيري، الله حيه الكيري الغالي. احمد على عيونك، احمد الغالي، احمد ابو القاز كرم اخويا الغالي، لعيونك الغالي فديتك العريس. عشو صار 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 صار.